الكبير دكتور محمد سليم العوة الأمين العام للاتحاد العالمي لعلماء المسلمين في صحبة الحلقة الأسبوعية من الطبعة الأولى في رمضان الجزء الرابع. دكتور، قضية مثيرة، قضية المرأة في الإسلام، أو العبارة الشائعة اللي يختزل فيها العامة موقف الإسلام من المرأة: ناقصات عقل ودين. ناقصات ولا لأ؟ طبعا لا، مش ناقصات، لا عقل ولا دين؟ ولا عقل ولا دين. العبارة دي عبارة من حديث صحيح لرسول الله صلى الله عليه وسلم، رواه البخاري وغيره من أصحاب كتب السنة. لكن إذا لم تعرف قصة الحديث وكيف جرى، ما حدش يقدر يفهم العبارة دي. واختزال موقف الإسلام من المرأة في هذه العبارة ظلم للإسلام وظلم للمرأة. الإسلام لا يرى في المرأة نقصا لا في عقلها ولا في دينها. الحديث قصته أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يخطب الناس في يوم عيد، ويوم العيد النبي كان يأمر كل المسلمين بالخروج، حتى النساء التي لا يصلين يأمر لأعذار شرعية يأمرهن بالخروج حتى يشهدن الخير، لأن الملائكة تنزل على المسلمين في صلاة العيد وترفع صالح أعمالهم إلى الله تبارك وتعالى، فلا يريد أن يحرم من المرأة التي لا تصلي بسبب من الأسباب من شهود هذا الخير. فلما قالت له امرأة نخرج نعمل ايه واحنا ما نصليش، قال يشهدن الخير ويحضرن جماعة المسلمين، يشوفوا الرحمة التي تتنزل ويبقوا مع المسلمين. في هذا اليوم المبارك في نظر المسلمين كان النبي صلى الله عليه وسلم والأئمة إلى الآن يفعلون ذلك في كل الجوامع وتجمعات الصلاة، بعد الصلاة يخطبون خطبة العيد. خطب النبي صلى الله عليه وسلم خطبة العيد، ثم رأى، هكذا الرواية، ثم رأى أنه أو كأنه لم يسمع النساء. مكان بعيد وعدد الناس كتير ومفيش ميكروفون طبعا، فأتى النساء ومعاه واحد من أصحابه بلال أو غيره في الروايات. أتى النساء فوعظهن وذكرهن وأمرهن بالمعروف ونهاهن عن المنكر، الوعظ زي ما قالوا للرجال. ثم قال لهن: ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب للب الرجل الحازم من إحداكن. شفتش حد عقله ناقص ودينه ناقص وممكن يطير عقل الرجل الحازم الشديد القوي زي النساء. طيب أنا لما حد يقول هذا الكلام إذا كان فيه انتقاص أو كده لازم يعني يرد أو يناقش. إنما الرد كان: قامت امرأة من الأنصار جزلة، يعني قوية الخطاب تستطيع أن ترد وتسأل مبينة. فقامت امرأة من الأنصار جزلة فقالت: وما نقصان عقلنا وديننا يا رسول الله؟ قال: أليست إحداكن تمكث في قعر بيتها شطر دهرها، يعني قاعدة بيتها زمن من الأزمان، الشطر مش يعني نص، هنا مدة من الزمن، لا تصوم ولا تصلي؟ قالت: بلى. قال: فذلك من نقصان دينها. ثم قال: أليست شهادة المرأة على النصف من شهادة الرجل؟ قالت: بلى. قال: فذلك من نقصان عقلها. ثم قال: يا معشر النساء تصدقن فإني أريتكن أكثر أهل النار. قالت هذه المرأة: وبما كنا أكثر أهل النار؟ قال: تكفرن. قالت: نكفر بالله. قال: لا تكفرن العشير، الزوج يعني، تعيش إحداكن معه الدهر كله في خير ثم ترى منه يوم سوء فتقول ما رأيت منك خيرا قط. وده بيحصل اليوم من كثيرات من النساء. فكانت المرأة تلقي بخاتمها وتلقي بخلخالها اللي في رجلها وتلقي بإسورتها وتلقي بعقدها، كل ده يرموه في ثوب الصحابي اللي كان مع النبي صلى الله عليه وسلم صدقة وتقربا إلى الله. أنا أقف عند كلمتي نقصان العقل والدين دي. نقصان العقل نسبوا إلى إيه؟ قال: شهادة المرأة على النصف من شهادة الرجل. ده مأخوذ من قول الله تبارك وتعالى في سورة البقرة: فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما، يعني تنسى فتذكر إحداهما الأخرى. كيف طبق الإسلام من وقت النبي صلى الله عليه وسلم إلى اليوم هذا النص؟ تدخل المرأتان إلى القاضي حتى يوم الناس هذا فيقول: أيتكما الشاهدة وأيتكما المذكرة؟ فواحدة بتقول أنا الشاهدة، يقول لها تقدمي، يقول المذكرة خليكي وراها، إذا عايزة تقولي حاجة تفكريها بيها ارفعي صبعك وهي بتتكلم، ما تتكلميش، ارفعي صبعك. فتشهد الشاهدة شهادتها اللي بيسألها عن القاضي، الثانية رفعت صبعها مرة مرتين، لما تخلص يندهها القاضي: إيه اللي عايزة تقوليه؟ فإذا ذكرت شيئا مهما في الشهادة يتغير به وجه الشهادة يسأل الشاهدة: اللي أنت قلتيه في الأول هو اللي صح ولا اللي هي قالته هي اللي صح؟ إذا قالت له اللي قالته هي اللي صح خلاص بقينا قدام شهادة واحدة. إذا قالت له اللي قالته غلط وأنا اللي قلته صح، القاضي يوازن بين القولين ويبحث الدليلين ويحكم هو بما يطمئن إليه ضميره مش بشهادة المذكرة. فنحن أمام امرأة واحدة تشهد من شهادتين. نحن أعطينا مزية للمرأة أن تقول معايا واحدة بتفكرني لو نسيت،
لو جاء الرجل بمن يذكره بطلت شهادته. لو قال الرجل والله مش فاكر كان بالليل ولا الصبح، شهادته تبطل، محدش يقبلها. لكن لو قالت المرأة مش فاكرة بالليل ولا الصبح يجوز وتقبل منها شهادتها. فهذه مزية للمرأة وليست نقصا. استعانة بصديق، فهذه مزية وليست نقصا. إنما سماها النبي صلى الله عليه وسلم نقصا على سبيل المزاح مع هؤلاء النساء. معقولة رسول الله صلى الله عليه وسلم بمحبته ورفقه بالمؤمنين رؤوف رحيم يروح يغم النساء يوم العيد ويقول لهم انتم ناقصات عقل ودين؟ ده مزاح، كان يقول على سبيل المزاح، والدليل الرد. ده بالنسبة للعقل. طب بالنسبة للدين، هي المرأة تقدر تصلي وهي ممنوعة من الصلاة لسبب شرعي، حيض أو نفاس؟ ما تقدرش تصلي. لو صلت تبقى عاصية، لأن الله منعها من الصلاة في هذه الأيام. تقدر تصوم؟ ما تقدرش. لو صامت تبقى عاصية لأنها ممنوعة. فأين نقصان الدين؟ ليس تقصيرا منها، ليس تقصيرا منها، وإنما تنفيذا لأمر شرعي. إذن هذه كناية، هذه مزاح، هذه نكتة يقولها النبي صلى الله عليه وسلم للنساء لكي تقوم امرأة فتسأله فيبين لها هذه الأحكام. واعتبار أن هذه العبارة ناقصة العقل والدين هي موقف الإسلام من المرأة، هذا دليل على الجهل بالإسلام الحقيقة. وإلا أحكام الإسلام المتكاملة لازم تنظر مع بعض. وأنا أنصح الذين يقولون هذا بقراءة كتابين، واحد موسع اسمه تحرير المرأة في عصر الرسالة لأخونا المرحوم الأستاذ عبد الحليم محمد أحمد أبو شقة، وهو موجود في دار القلم هنا في القاهرة. والكتاب الثاني كتاب مختصر جدا لأخونا العزيز العلامة الدكتور محمد هيثم الخياط، اسمه الإسلام والمرأة، وأيضا مطبوع في عدة مطابع مصرية وغير مصرية سورية. هذان الكتابان يكفيان أي مسلم ليعرف موقف الإسلام من المرأة. عظيم. إلى طبقات العلماء والمشايخ دكتور محمد سليم العوا، الشيخ الشعراوي، الشيخ القرضاوي، الشيخ الغزالي، يعني صحيح.